حبابي وليزامي، مرحبا بكم معنا بالماجيك وحلقه جديده من رياكسيون ديال اليوم اللي غتكون على اللاعب والموهبه المغربيه نجم نادي ريال مدريد ابراهيم عبد القادر دياز. الامور ما جاتش كيف ما كنا حنا متوقعين ولا كيف ما كنا حنا عارفين. الامور خدت واحد المنحى اخر، بحيث ان ذكروا احدى الصحف الاسبانيه مفاجاه من العيار الثقيل ان قمه هرم المملكه المغربيه هو اللي دخل في هذه القضيه هذه. وشنو اللي خلى الدولي المغربي ابراهيم عبد القادر دياز يتحول من اسبانيا الى المغرب؟ الامور كبيره بزاف على القجع ولا الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. كلشي هادشي غادي نعرفوه في هذا الفيديو هذا. احبابنا وليزامي، قضيه ابراهيم عبد القادر دياز بالنسبه للمملكه المغربيه ما كانتش قضيه لاعب دولي ويحمل قميص المنتخب الوطني، بل اعتبرتها مؤسسات الدولة المغربية على أساس أنها قضية هيبة الدولة، وخاصة بعد ما استطاعت إسبانيا خطف ديال الموهبة المغربية السابقة لامين جمال، اللي تعتبر أن هذا السيد هذا ما جاش عن محض إرادته، ولكن تمارست عليه ضغوط كبيرة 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 من نادي برشلونة ومن الجامعة الإسبانية لكرة القدم. لهذا أن المغرب حاول يركز مزيان على قضية إبراهيم دياز، وأن الأمور ما تتعلقش بكون أنها مسألة لاعب رياضي، بالعكس بل تعدت الأمور إلى أن التحدي مع الإدارة الإسبانية ومع الدولة الإسبانية في جلب هذا النجم وفي جلب هذه الموهبة. اللي ما عرفش الجمهور أن هناك معطيات وحقائق اللي كشفت عليها صحيفة إسبانية جد معروفة، أنها تبين أن هذه مسألة كما تقولوا ضربة حظ، وأن اللاعب اختار يجي يلعب المغرب عوض إسبانيا. بالعكس بل هذه تبين على الحنكة المغربية والدبلوماسية الرياضية المغربية اللي قدرت أنها تواصل مع اللاعب وتجلبه للمنتخب الوطني المغربي رغم الضغوطات الكبيرة اللي تمارست عليه من خلال الجامعة الإسبانية ولا من المدرب الإسباني ولا حتى من نادي ريال مدريد. لكن المجهود الكبير اللي دارت الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم وفوزي القجع، حتى أن الصحيفة ذكرات أن لأول مرة في التاريخ غادي تدخل قمة هرم المملكة المغربية في هذا الموضوع هذا. حقائق غادي نسمعوها لأول مرة، حقائق غنعرفوها، ربما قلنا حنا كاملين عارفين اش طاري، ولكن من اللي قريت اش كتبات هذه الصحيفة وهذا التحقيق اللي دارت الصحيفة الإسبانية غادي نعرف المجهود الكبير اللي بذلات الدولة المغربية لجلب واستقطاب هذه الجوهرة الكروية. ما تمشوش فين وغادي نكملوا الفيديو باش نعرفوا اش قالت الصحيفة الإسبانية والتفاصيل كاملة من البداية إلى النهاية. جاء في تقرير صحيفة ليريفو الإسبانية، وهذه الجريدة هذه اللي معروف عليها أنها مقربة جدا من نادي ريال مدريد ومقربة من الجامعة الإسبانية لكرة القدم، قالت على أن ملف إبراهيم دياز المغرب غيتعامل معه بواحد الحنكة وواحد الدبلوماسية رياضية غير مسبوقة، كما جاء على لسانها الحنكة التي افتقدتها إسبانيا، بحكم أن تعامل المغرب مع ملف إبراهيم دياز ما جاش وليد صدفة وما جاش من أسابيع ولا من شهور. الملف المغرب خدام عليه من 2017 ملي كان إبراهيم دياز نجم مانشستر سيتي في هذاك الوقت. غادي يتواصل معه في هذاك الوقت هيرفي رونار، ومن بعد منها غادي يتواصل معاه وحيد خليلوزيتش، ومورا فاش غادي يجي الركراوي غيتواصل معاه قبل مونديال قطر. هذا اللي خلى واحد الانطباع عند ابراهيم دياز على ان المغاربه متشبتين به وباغينه وفرحانين ليه وبغاوه يكون معاهم في المنتخب، على عكس الحماس اللي ظهروا الجامعه الاسبانيه لكره القدم. هذا اللي غادي يخلي ابراهيم دياز انه يبقى دائما متردد، كان في انتظار الدعوه الاسبانيه ولكن القلب ديالو كان دائما مع المغرب، لانه هما اللي ظهروا له واحد الاهتمام وواحد التشبت وعطاو واحد القيمه اكثر، اللي غادي يزيد يصدم ابراهيم دياز على انه غادي يتم الاستبعاد ديالو من اولمبياد ريو دي جانيرو وحتى من مونديال قطر، في الوقت اللي غادي يكون هو نجم ديال اسي ميلان. هنا بدات تتضح الصوره لابراهيم دياز وبدا المنحنى التفكير مع الاسباني بدا يقل وصعد على المنحنى التفكيري ورجح الكفه الى المغرب. لكن في الشهور الاخيره غادي يكتفوا المغاربه التواصل ديالهم مع ابراهيم دياز وغادي يعطوه وعود لطليق بنجم عالمي. لكن المفاجاه اللي قالتها الصحيفه ان الاهتمام لم يكن نابع فقط من الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم وفوزي القجع، لكن غادي يكون من قمه هرم المملكه المغربيه، وذكرت بالاسم الملك محمد السادس، وقالت ان ملك البلاد هو اللي شجع ورحب بقدوم هذا النجم
وكلف رئيس الجامعه الملكيه المغربيه فوزي القجع باش يدير ما في جهده باش يجلب هذه اللؤلؤه الكرويه. كما قارنت الصحيفه كيفيه التعامل الاسباني مع ملف ابراهيم دياز وتعامل المغاربه مع ملف ابراهيم دياز، وخلصت ان ابراهيم دياز قدمت له كامل الضمانات باش يكون نجم من نجوم المنتخب الوطني المغربي حاليا ومستقبلا. اذا الصحيفه تتلوم وبصريح العباره طريقه تعاملت بها اسبانيا مع هذا النجم هذا، وحنكت الدبلوماسيه المغربيه الرياضيه في جلب هذه الموهبه الرياضيه الكرويه. اذا من خلال هذا التقرير كامل اللي قالت لنا هذه الصحيفه هذه تتبين على ان ملف ابراهيم عبد القادر دياز كان بمثابه تحدي للكره الاسبانيه. اذا هذه الصحيفه بغات توصل لنا ان ملف ابراهيم عبد القادر دياز بالنسبه للمغاربه كان ملف تحدي للكره الاسبانيه، خدته المملكه المغربيه ليس بمنظور رياضي كروي ولكن بمنظور هيبه الدوله المغربيه اللي تسرقت لهم لؤلؤه كرويه لامين جمال ما بغاش يتعاود نفس الملف مع ابراهيم دياز. اذا بخلاصه القول ان ابراهيم دياز لاعب مغربي سيحمل القميص الوطني المغربي باوامر ملكيه.